يلا عيني ست، نظف البيت وغرفكم، الامتحانات وخلصت، خلينا نشوف شنو حشتك بعد. بسم الله، بدينا اخلص من الامتحانات يجيني شغل البيت ما نرتاح. على السريع اللي حكتيني ماما. تمام. طلعي شكو هدوم عندكم وسخة وغسليها بالغسالة. ساعدي امك ما دام عندك عطلة، العطلة واحد يطلع يتونس بيها مو ينحبس بالبيت وبس يشتغل ماما. تعالي سوي الاكل ببدالي احسن ما قاعدة على التليفون. ايش عندك انتي لا شغلة ولا مشغلة؟ دا باوع مسلسلة ماما حرام، صار فترة بس ادرس، حتى بالعطلة ما نتهنى. مزعلة خيطي هذا القميص اتعلمي، مو ما عندك شي لا تقضيها العطلة اكل ونوم. حياتي ايش هاي، مقتنعة بنفسك؟ انطيني اياه. بقت على هاي خرب اني. يا رب يرجع الدوام من وقت واخلص، طلعت العطلة من خشمي.